السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعي الكرام، أهلا وسهلا بكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي كنتمنى يلقاكم بصحة وعافية وأحوال تامة، وبطبيعة الحال مع آخر الأخبار وآخر المستجدات. اليوم الإخوان غادي نتكلموا على أول رد من الجزائر على حضور بن بطوش للقمة العربية المنعقدة في الجزائر. كذلك غادي نشوفوا آخر إنذار للمملكة المغربية للبوليزاريو ولبلاد الطوابير. بقوا معايا الإخوان نشوفوا التفاصيل ديال هذا الموضوع. دائما كنتمنى منكم أنكم تدعمونا بالضغط على زر إعجاب، كذلك بالبارتاج والاشتراك، وهذا فضلا منكم وليس امرا. بالنسبه للمتتبعين الاوفياء فما كنتكلموش عليكم، شكرا جزيلا للدعم ديالكم المتواصل، شكرا جزيلا للتعاليق ديالكم الجميله واللي كتخلي لنا واحد البصمه راقيه على قناتكم المتواضعه، ودائما تحت شعار الله الوطن الملك والصحراء مغربيه. الصحراء في مغربها والمغرب في صحرائه، ولا عزاء للحاقدين، وعاش المغرب لا عاش من خانه ولا غالب الا الله. على بركه الله غادي ندخلوا صلب الموضوع. واول حاجه اخواني اخواتي غادي نبداو بها هي اول رد رسمي من قبل نادر العرباوي اللي كيتكلم بلسان الجزائر وكيرد على حضور او دعوه بن بطوش للقمه العربيه. غادي نخليكم الاخوان مع فيديو صوت وصوره لهذا نادر العرباوي ونشوفوا شنو كيقول ونتلاقاو من بعد. الخبر الصادر عن وسائل الإعلام المغربية، احنا معتادين على مثل هذه الأخبار المغرضة والمضللة. يعني أنا أستغرب من هذا الخبر، غريب، على اعتبار أن الجمهورية الصحراوية ليست عضو في جامعة الدول العربية، وأفند هذا الخبر تفنيدا قاطعا. الرئيس الجمهورية الصحراوية غير معني لا من قريب لا من بعيد بهذه القمة. أعتقد أن الهدف من هذه الأخبار الكاذبة والمضللة تهدف أساسا إلى التشويش عن القمة العربية والعمل على ربما محاولة إفشال هذه القمة، خاصة وأن بوادر نجاح هذه القمة بدأت تبرز بعد الاجتماعات التحضيرية التي حدثت والتأمت على مستوى المندوبين الدائمين وعلى مستوى المجلس الاقتصادي والاجتماعي. كما سمعتوا إخواني أخواتي من نادر العرباوي اللي هو دبلوماسي جزائري وكيتكلم يعني نيابة على بلاد الطوابير، كيقول باللي هذا الخبر ديال الحضور ديال بن بطوش للقمه العربيه صادر عن وسائل اعلام مغربيه. يعني بغينا غير نسولوه شكون هي هذه الوسائل المغربيه. هذا الخبر انتشر عبر مواقع التواصل المغربيه والعربيه، وتم التداول يعني عبر القنوات المغربيه والجزائريه والعربيه، ماشي وسائل اعلام مغربيه. الصراحه هذا واخا دبلوماسي ما كيفرقش ما بين وسائل اعلام رسمية، يعني القنوات الرسمية المغربية، ومواقع التواصل الاجتماعي. هاد بلاد الطوابر الإخوان كيكذبوا وكيعيشوا غير على الكذب، يعني عندهم الكذب يعني حاجة طبيعية، والتضليل ما عارفينش بلي العالم كامل عايق بالأكاذيب ديالهم، وما عارف بلي راهم رجعوا وضحوكا. الفيديو قال لك نحن معتادون على هذه الأخبار المضللة. يعني هما الإخوان هاد بلاد الخسائر، هاد بلاد الطوابر مازالين كيتهموا المغرب. اي انهزام لهم، اي انتكاسه، والا خصهم يحملوا المسؤوليه للمغرب. سمعتوا الاخوان ملي قال بوادر النجاح ديال القمه العربيه؟ ايه فعلا بوادر النجاح القمه العربيه ان في 24 ساعه 6 ديال القاده اللي انسحبوا من الحضور، ان غوتيريس اللي عرضته كضيف شرف انسحب من الحضور. هذه فعلا بوادر ديال النجاح. بلاد الطوابير هما متاكدين 100% باللي القمه العربيه فشلات قبل ما تبدا. شنو غادي يديروا؟ خاصهم يحملوا المسؤوليه للمملكه المغربيه وللمغرب اللي هو اللي كيفشلهم وهو اللي كيروج الاخبار المضلله والاخبار الكاذبه. اخواني اخواتي في هذا الصدد غادي نشوفوا انذار اخير من المغرب للبوليزاريو وكذلك للصانعه ديالها. حنا اخواني اخواتي المغرب اللي كيتكلم بالدليل والبراهين، ماشي بحال البلاد الخسائر اللي خارجين اليوم كيتهموا المغرب باللي المغرب كيحاول يفشل لهم القمه العربيه بدون دليل. هنا السيد عمر هلال غادي يخرج وغادي يعطي معطيات جديده حول تورط ايران في تسليح البوليزاريو، وكذلك غادي يعطي دلائل وصور للدرونات الايرانيه، وغادي ياكد ان طهران سلمتها للبوليزاريو. اشار باللي السعه ديالهم ما بين 20 حتى 22 الف دولار، وان شراء طائره واحده كفيل باطعام 300 شخص في السنه، وتطبيب 500 شخص في السنه، وتعليم 120 طفل في السنه، وحسب صحراء زوم. هنا
سلم عمر هلال أدلة على توصل جبهة البوليساريو على أسلحة إيرانية متطورة، وحضر على أنه غادي تكون عواقب وخيمة لتهديد أمن وسلامة المغرب، وأنهم إلا استخدموا طائرة مسيرة واحدة ولو لمرة واحدة يلوموا غير راسهم، وأننا يعني المغرب سيجتاح المنطقة العازلة بالكامل إذا تم استخدام غير طائرة واحدة. إذن داك الحماق ديال البوليساريو ديال المرتزقه في الكركارات وكيفاش كانت العواقب بهم، والتنظيف ديال المنطقه وكذلك تامين المعبر، نفس الشيء غادي يوقع في المنطقه العازله. اذا هذا انذار اخير من المملكه المغربيه لهاد المرتزقه ديال البوليساريو، الا استخدموا غير واحد الطائره مسيره فما يلوموا غير راسهم وغادي يتبندروا. يكون الرد قاسي وحاسم من القوات المسلحة الملكية، قد ينتهي الأمر في ساعات. هنا أكد بلي إيران وحزب الله راه موجودين في تندوف، وأشار كذلك أنه في صدد انتقال من تدريب جبهة البوليساريو راه انتقلوا إلى تسليحهم، وهذا بحد ذاته تطور خطير للغاية. وأضاف أن من بعد ما قاموا بزعزعة استقرار الأمن ديال سوريا وديال العراق وديال لبنان راه انتقلوا إلى زعزعة المنطقة، وأشار أن هذا الشيء ماشي غير في المغرب اللي مهدد، وإنما زعزعة استقرار المنطقة كاملة أو دول المنطقة. هنا إخواني أخواتي في هذا الصدد سيد عمر هلال غادي يحرج واحد الصحفي جزائري اللي في سكاي نيوز، وغادي يحطوا في واحد الموقف محرج من بعد ما اطرح واحد السؤال كيحاول من خلال ديالو اخلاء بلاده يعني بلاد الطوابير الجزائر من مسؤوليه نزاع الصحراء. وغادي نخليكم مع التصريح ديال السيد عمر هلال، ونرفع القبعه للدبلوماسيه المغربيه، وهنيئا لنا بالانتصارات المتتاليه. تكلمت عن الجزائر لأن الجزائر هي الدولة الوحيدة التي خلقت البوليساريو وسلحته ودعمته دبلوماسيا، وهي التي غير هذه السنة يعني خصصت 6 ملايين دولار لللوبينج من أجل البوليساريو. من أين تأتي شرذمة البوليساريو بأسلحتها؟ من تندوف. أين توجد الجمهورية المزعومة؟ في تندوف. أين يوجد المسؤولين تاع البوليساريو؟ في تندوف. من يؤدي الثمن ديال التذاكر تاعهم، الاوتيل تاعهم، الاسفار تاعهم، السيجارات بتاعهم؟ في تندوف. الجزائر هي التي خلقت البوليساريو، وهي التي تموله، وهي التي الان تدافع عليه. يوجد المسؤولين تاع البوليساريو في تندوف. من يؤدي الثمن ديال التذاكر تاعهم، الاوتيل تاعهم، الاسفار تاعهم، السيجارات بتاعهم؟ في تندوف. الجزائر هي التي خلقت البوليساريو، وهي التي تموله، وهي التي الآن تدافع عليه.